بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نحن هنا مع الرحالة كريم في قناته، وسنتطرق على عدة مواضيع التي من بينها إنشاء القناة وتفاعل الناس معها. تفضل أستاذ كريم. إذا بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نشكر أولا الأستاذ ود أمين، له الفضل أيضا، هو أصدقاء كثيرين على كل حال في دعم هذه الفكرة، واش نقول، دعم فكرة إنشاء القناة. أولا أنا كانت عندي فكرة إنشاء قناة شبه ميتة، parce que كنت نعتمد على المنشورات نتاعي تاع الفيسبوك فقط، يعرفوني صحابي في الفيسبوك على كل حال. وايضا برنامج تاعنا كنا قد قمنا ببرنامج سابق على كل حال، وحنا غنعاودو ان شاء الله، غادي نعاودو نديرو un autre montage، parce que عندنا un archive في الفيديو تاعنا في السفريات السابقه. شيء باختصار واش هو، على كل حال حنا حبينا نوضحوا المتابعين في اليوتيوب والتفاعل، كاين تفاعل على حسب حنا ماناش حتى في 24 ساعه. حنا بغينا ندير هذا الفيديو باش نشكرهم على كل حال. ماناش في 24 ساعة من la création تاع la vidéo، درنا غير petite vidéo على le routine هذاك تاع l'Asie هذاك في درنا في Suisse، في كوالالامبور، je pense la capitale تاع la Malaisie. Oui. وثاني حاجة هذيك درتها غير pour كيما نقولوا pour un essai، تجربه، pas plus. لقيت فيها تفاعل جد. Bien sûr، الحمد لله، parce que عارف صحابنا عارفين. كانوا ينتظرونك. كانوا يستنوا بعد، بصح كانوا يستنوا، ما كانش يستنوا هاد la vidéo monsieur امين، non، ما كانش. كانوا يستنوا autre vidéo على كل حال، كانوا يستنوا بالك des nouvelles. حنا des nouvelles تقريبا ما تخصص لهم برنامج، نعم. هو ال passeport تاعي على كل حال. ما شاء الله، نعم. Les nouvelles، حنا dernièrement كنا باغيين نديرو un autre programme في le 9 mars، le 9 مارس هذا جا هاد الوباء تاع كورونا. Très bien. حنا كنا دايرين كاع نديرو à partir هاد le voyage، زعما نمشيو directement نديرو le montage ولا نديرو la diffusion en direct les destinations اللي غادي نروح ليه ان شاء الله بحول الله. على كل حال جات l'épidémie هذه، من عافانا الله وعافاكم ان شاء الله. امين يا رب العالمين. وها بيقولوا باللي راه عن قريب هم غاديين Déconfinement. يديروا déconfinement، parce que toujours nous sommes على le confinement maintenant. ان شاء الله. Pour ça حنا بغيت ندير la vidéo، انا ندير هاد la vidéo غير خفيف على كل حال، كثير ماش غنطولوا فيه. على كل حال حنا بغا نديرو غير شيء المواضيع التي هدف القناه، هدف القناه، واش هي المواضيع نتاعها. حنا نتكلموا غير الانطلاقة نتاعها. حنا الانطلاقة نتاعها على كل حال غير شغل جاتنا par hasard، جاتنا السودا، جاتنا بغتة. Pourtant عندنا une ancienneté في ال voyage. Très bien. ان شاء الله نتعلموا، عاد هذا نتعلموا. ان شاء الله. نتعلموا بحول الله باش نجيب لكم جديد في à partir les prochains mois، les prochains jours، على حسب واش كتب ربي. انا ما نقولكش شنو علاش نقول لك غدوه ولا من الغد، parce que la vidéo هذه le montage c'est besoin de temps، وحنا ثاني تعرفونا باش نتفاهموا. انا مانيش كيما اليوتيوبر الاخرين، انا نتفرغ السفريات نتاوعي. انا عندي عمل، عندي انشغالات بزاف على كل حال، وعندنا ارتباط بالخدمة نتاعنا. Parce que je suis un enseignant. كاين بعض ما عارف هكا في الفيسبوك ولا مانيش عارف كيف ولا اللي تلاقوا بيا ملي تكون تخدم. Pourtant انا في كان يقول لك انا en vacances، حنا رانا في الحجر الصحي، في الحجر الصحي bien sûr، انا في جوان la période تاع la fin. النقطة الثالثة اللي تتحدث عنها ايضا استاذ كريم. النقطة الثالثة نتكلم على السفرية تاعي كاملة. السفرية تاعي كاملة، عندي des فيديوهات، عندي des vidéos في الفيديوهات في اسبانيا، في فرنسا، في ايطاليا، في هولندا. اوروبا تقريبا الغربية حتى في الشرقيه. L'Europe orientale. عندنا l'Europe orientale bien sûr، عندنا الالمان، عندي في المانيا، في المانيا كامله، المانيا parce que نمشي لها بزاف. وكاين ايضا فيديوهات اخرى. على كل حال ان شاء الله في قريب بحول الله نعاودو نخدموهم. Prochainement, oui. حنا درنا هاد la création تاع هاد la chaîne هادي، la nouvelle chaîne هادي، باش ندخلوا ايضا في عالم المونتاج، ندخلوا في عالم les vlogs. تصوير ال vlog. Les vlogs bien sûr. وان شاء الله ونشكر كل الاصدقاء اللي تفاعلوا معنا، ورغم ما عندناش les abonnés بزاف. انا ماشي نقول لكم ديروا les abonnés obligation، هو يقول لكم ديروا les abonnés، انا ماشي نقول لكم c'est-à-dire بغيت مرحبا. ان شاء الله. حنا المهم حنا انا باغي نبارطاجو l'expérience نتاعنا avec tout le monde، avec toutes les personnes qui aiment le voyage، يعني الناس اللي تحب السفر، تبغي المغامره، تحب الاستكشاف. وكاين نقاط اخرى ايضا متعلقه بالهجره. ما عنديش علاقه، هجره منظمه كما l'immigration organisée. اه bien sûr، l'immigration organisée légale كما نقولوا. Légale, oui. C'est pas l'immigration illégale. انا ما عنديش علاقه بالهجرة الغير شرعيه. حنا نتكلم على الهجرة المنظمه، كما انظمة تاع كندا وتاع الولايات المتحدة الامريكيه. Loterie. Bien sûr. وثاني كيفاش la procédure، les étapes، la procédure، les étapes des demandes de visa، كيفاش ندير un dossier efficace، correct، كيفاش نعرف بلي dossier نتاعي فيه un manque، est-ce que يعطوني OK ولا يعطوني un motif refus، soit motif، quelques motifs، motif 2 bien motif 1، parce que كاين 8 motifs عاد وسعوهم دركا، تعرفوا bien sûr. ايضا باختصار باش ما نطولش عليكم، ان شاء الله ايضا معنا ايضا واحد يعرفوا صحاب يوتيوب. المنطقة هنايا بزاف، يعرفوا حتى اليوتيوب على كل حال، parce que هو plus ancien عليا في المجال اللغوي، في مجال اللغه. نشكره على كل حال على De rien. على Encourage. Encouragement bien sûr، على l'encouragement، على le soutien تاعو، هذا الدعم هذا. ما شاء الله. ونشكروا بزاف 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 الناس اللي قالوا لنا علاش كانوا يزعفوا، ماشي عادي، سمحوا لنا على كل حال، كانوا يزعفوا علينا على كل حال، كيفاش ما عنديش قناه، كيفاش ما عنديش قناه، surtout Bizarre. Surtout ناكد على جماعة تاع Alger، جماعة تاع وهران، جماعة تحية لجماعة Alger. كاع. وكاع. كاع تحية صافي كاع الجزائر تجمعنا على كل حال. حنا نتكلموا غير على الناس اللي تفاعلوا. عطاونا la proposition في les groupes، في les groupes، notamment les groupes touristiques، خاصة المجموعات السياحيه. قال لك كيفاش انت عندك plusieurs des destinations، نشوف غير par photo، et pourquoi On a fait rien sur les vlogs. Une chaîne، علاش ما ديرش vlog؟ علاش ما حنا ما كنا مستبعدين les vlogs؟ الاسباب ما غاديش نتكلم عليها. ان شاء الله pour ça on a essayé باش نجيبو des nouvelles. On a essayé باش نعاودو نخدمو des vidéos اللي درناهم en archive، وترقبونا ان شاء الله في الايام القادمة ان شاء الله والاشهر القادمه، اذا كنا من الاحياء بحول الله تعالى، ونخبركم كاع على مغامراتنا وسفرياتنا. وهذه هي، شكرا لكم، بارك الله فيكم على كل حال. Ciao everyone. بارك الله فيكم. صح.